الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو الحالات التي تصادف الممرض أثناء الحقن. بيان سور كوم لو لوسون اللي فاتوا، الحقنة ما نعدوهاش من روسنا إلا بوصفة دوائية من عند الطبيب سو بريسكريبسيون ميديكال، ما تكونش عنده اون اوردونونس المريض وكذا ما نعدوش ليه الانجيكسيون. ثاني حاجه باش نعدو وصفه دوائيه لازم نغسلوا ايدينا كما قلنا المره اللي فاتت، نعدو لافاج دي مان، ومن بعد نعدو لا ريفيكسيون افيك لو جيل هيدرو الكوليك دي مان، نعقبوا الجيل هيدرو الكوليك لايدينا، ومن بعد نبريبارو لو ماتيريال بور فير لانجيكسيون. كاينين حالات نطيحوا فيها، في بعض الحالات يطيح فيها الممرض اثناء كيجي يعدل لانجيكسيون. مثلا كيجيو نخلطوا اولا كيجيو نخلطوا لانجيكسيون، كيجيو نخلطوا لو ميديكامون بور دولي لو ميديكامون. ممكن نلقوا لا دولياسيون ديفيسيل، اكزامبل كيما لا روترابين ولا الاكستونسيلين، ثم تيبس الانفيرمي وثم باش يجي هاد الانجيكسيون تيبسلو ويلقي مشكله صعوبه فيها. هذه في الحاله اي ممرض ما يعرفش يعدل حاجه ولا عنده ان اوبستاكل في حاجه ماهوش للضروري يعدلها الا ما يتعلمها. ان شاء الله في الدروس القادمه درك نعدلو دي انجيكسيون تاع الروترابين الاكستونسيلين هذه ونعطيو لكم كيفاش تعدل. ثاني حاجه نتمنوا عندنا نحنا نخدموا بلي زانترانول ياسر، وعندنا لي تيبولور، عندنا لي زيغوي تاع لي تيبولور نحطوهم دي كوتي. نتمنوا هذوما لي زيغوي تاع لي تيبولور نستحفظوا بهم معقمين، نستحفظوا بهم ونحطوهم في اون بواط مثلا ميتاليك ستيريليزي ولا حاجه كيما هكا، ونخدموا بهم كوم دي تروكار. مثلا تجينا اون انجيكسيون باش نخلطوها بهذه ليغوي، وليغوي تاع السورينغ نخلوها سبيسيالمون بور فير لانجيكسيون انتراميسكولير للمريض، سيتادير حتى كي نجيو نعدوها للمريض ما نجرحوش المريض، يلقي ليغوي هذه يلقاها جديده. بالنسبه ليغوي هذه اي سورينغ باش نستعملوها لازمنا نفيريفو قبل ما نعطوها للمريض، نفيريفو لا غرادياسيون، نفيريفو البيستون، نفيريفو ليغوي، نفيريفو البيزو هذا اسكي مسرح ولا مسدود. هذه قبل لانجيكسيون نفيريفو السورينغ تاعنا هاهي ملاحه دونك سي بون، نغطوها بالكابشون ونبريبارو لانجيكسيون بالتروكار كما قلنا الدواء اللي ما نقدروش نعدوها انتراميسكولير ولا انترافينوز ونلقوا فيه صعوبه نعقبوه لانفيرمي اونسيان ونحاولوا نتعلموا ما فيهاش عيب. ثاني حاله وهي عندنا كلكو مالاد عندهم لا فوبي، سيتادير يجي انت تجي تعدل له لانجيكسيون وهو يحس يعد روحو داخ، يعد روحو يجبد روحو، تولي تفهم فيه وتزيد عنده فوبيا على لانجيكسيون انتراميسكولير. هذوما ماذا بينا نعدل لهم لانجيكسيون انتراميسكولير وهما ممدودين في السرير. كاين دي مرض اخرين كان عندنا لهم انجيكسيون يعدلوا لنا دي شوك، يدوخونا، يعدلوا لنا دي فيرتيج ويطيحونا في اللوطا وكذا. هذوما نقدروا نعدلوا لهم لا بوزيسيون ديكليف، سادير نعدلوا لهم رسالهم من تحت ورجليهم من فوق، السرير نطلعوه شويه كيما هكا، نحاولوا نبردوا لهم وجوههم، نحاولوا نعطوا لهم حاجه يشربوها. هذه اون كا تكون عندهم ان سامبل فيرتيج. كاين اخرين يولوا فيها دي انجيكسيون تولي فيها دي كوندويت ميديكال. حالات اخرى كي نعدلوا لانجيكسيون نديفيزيو هذه اون كات ونعدلوا لانجيكسيون. بارفوا نجبدوا الدم، بارفوا اون اسبير دو سون نجبدوا الدم. كي نجبدوا الدم نورمال نجبدوا بتيت كونتيتي دو سون، يعني راهو الحقنه تاعنا في دون ان بيسو سونغان، لانجيكسيون نورمال تحت لينا في بيسو سونغان. واش نعدلو في البيسو سونغان كي نقول دو سون؟ نجبدوها نعدلو دو كوطون هنا ونعاودو ندخلوها دون ان اوتر اندروا بلاصه اخرى
بيربونديكولارمون 90 درجه ونجبدو. ما كانش دم ننجكتو نورمال الميديكامون تاعنا عادي، فهمت؟ باسكو ديجا هاربين النيرسياتيك طاحت لينا في فيسو، جبدنا شوي دم نبدلو البلاصه برك تو سامبلومون. اوتر كونساي، كاين دي مالاد وين يكمل ليهم لوردونونس تاعهم يشري البينيسيلين ولا يجيب لومبيسيلين، يقول لك الدواء هذا راه نفعني عنده 3 شهور ولا 6 اشهر وجيتك باش تضرب ليه الابره. لازم وصفه دوائيه جديده، بلا وصفه دوائيه جديده رانا ما نعدوش ليه الابره. هذوما بعض النصائح للحالات اللي رانا الممرض يطيح فيهم عاده. هناك بعض الطلبه سالوني على لي بولدير اللي نلقوا في التوبولور، في السيروم. كي نعلقوا السيروم التوبولور يكون فيه دي بولدير. واش نعدلوا ربي على لي بولدير هذوك اللي عندنا امبولي غازوز؟ دوك نعدلوا البراتيك درك نعطيو لكم كيفاش البولدير. فوالا هذا دراع المريض، هذا دراع المريض، هذا السيروم. البولدير راهو هنا، فوالا هو هنا البولدير، أو هنا البولدير. كاين بولدير، ها هو لو بولدير هنا، كاين الهواء هنا. الهواء هذا كان يعدي إلى المريض راه يعدلو اون امبولي غازوز. المريض هذا يولي مريض بأمراض أخرى وممكن حتى يموت. دونك مادام كاين الهواء هنا لو بولدير، راه أول حاجة نعدلها نقفل السيروم باش لو بولدير هذا ما يزربش يعدي في العرق تاع المريض. ثاني حاجة واش رايح نعدل؟ نعم كومبريس، إن كومبريس نعدلها، ها هي تحت الناترانيل ولا ليكوي، ورايح نبرج نحي التوبولور. فوالا نحي التوبولور ورايح نبرجاها من الهواء هذا. فوالا رايح نبرجاها من الهواء هذا، هاو قاعد يهبط الهواء، هاو قاعد يهبط. فوالا درك الهواء هذاك خرج. دونك نرجعو التوبولور، هاونا قاعدين افيك فيلتر. فوالا يدور، ها هو دورناه مليح، نحو الكومبريس هذه وقاعد يمشي. فوالا هاو يمشي درك السيروم يمشي عادي. فوالا يمشي عادي سون بولدير. البولدير لازم يتنحى بالطريقه هذه، هذه ابهى طريقه. كاين اخرين يعدلو ايغوي كيما هكا، كاين اخرين يعدلو اون ايغوي كيما هكا يخرجوا بها البولدير. فوالا هاو يخرج هنا، بصها ماهيش 100% صحيحه. كاين اخر بالسورين، بس ابهى طريقه وهي نحو التوبولور من هنا ونبرجوها كاريمون في لاريكو ونحطو السيروم يمشي، وهكا المريض يمنع لينا من البولدير ومن لومبولي غازوز. اتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس، واللي عنده سؤال ولا اقتراحات ولا اي حاجه يتفضل يكتب لي في لي كومونتير. لا تنسونا بجيم والكومونتير واشتراكاتكم وبارتاج. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.